السلام عليكم. أقدم أمامكم قصة صغيرة سيلب والإرادة. ذات مرة كان السيلب جائعا جدا فتجمل في جميع الأبرز عن الطعام ليصنع رأى غرابا على شجرة قبل لكمة في مكاره أراد السيلب الطعام بشدة لذلك تنزل في جمال الغراب أصوته جميل وصدق الغراب السيلب وبدأ في الإناء كا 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 وسقطت قطعة الطعام التي كان يلف بها في مكاره على الأرض وأكل السيلب الطعام. ضحك السيلب وقال ربما أعجبك بصوتك لكنني لم أقل شيئا عن أكلك. شكرا.